فكرة بجد هتعجبكم جدا جدا. لو انت عندك شوية من الرز المحشي باقيين، فانت هتطلعيهم. دول كانوا عندي كده بقالهم كام يوم في التلاجة، لما بتبقى مني بحطهم في كيس تخزين وبحطهم في التلاجة. فدلوقتي انا طلعتهم وحطيت عليهم شوية مية بحيث تنزل الصلصة اللي هي كانت فيها، وهسيبها تصفي كده شوية. المقدار اللي معايا هنا يعني ازيد من ربع كيلو بشوية، وعندي حتة لحمة مفرومة اقل من ربع كيلو لحمة بشوية. هجيب حتة اللحمة مفرومة وهخلطها على الرز بعد ما صفى الصلصة منه، ولسه فيه شوية صلصة تحت اهي. عادي لو هي فضلت فيها عادي مفيش اي مشكلة، برضو هتدينا طعم. ولكن برضو الصلصة اللي نزلت منه ديت احنا مش هنرميها، ده اللي هنسقيها بيها. هنعمل ان شاء الله بيها كوبيبة غمراوي، بجد هتبقى حلوة جدا. هوريكم برضو هعملها ازاي. جبت حته اللحمه المفرومه ونزلتها كده على الرز، وهبدا ان انا افرمهم في بعض. مش هفرمهم في الكبه، عايز اديهم ضربه واحده بس في الكبه يمتزجوا كويس تمام. لكن انا هعملهم في ايدي كده، هعجنهم عجنه كويسه. لان الكبيبه الغمراوي او الكباب الكوابري ما بيتفرمش تمام، بيبقى رز صحيح زي ما هو، غير كفته الرز. هفرمهم في بعضهم كده كويس بايدي، وبعد كده اوريها لكم. بس كده فرمتهم في بعضهم كده، اديتهم ضربه واحده بس كده في الكبه، يعني بحيث ان هي تبقى نص تكسيره. هبدا ان انا ابططها بالطريقه الغمراوي وهوريها لكم. بصوا، لاني برضو مقلقه شويه من الصلصه اللي فيها، علشان هي المفروض ما بيكونش فيها صلصه. حطيت معلقه من النشا ومعلقه من الدقيق عشان تشفط لي لو في صلصه زياده او حاجه. حطيت في الارضيه كده بصل شرايح، عايزه تحطي بطاطس شرايح عادي مفيش مشكله، عايزه تحطي طماطم شرايح عادي مفيش مشكله. انا حطيت بصل كده، وهبدا ان انا اعملهم فوق. كميه مش كبيره، فانا صبعتهم كده على شكل الكباب الكوابري. بنحط فوق بعضه عادي مفيش مشكله. لو انت عندك دقيق رز هتحطي مكان معلقه الدقيق والنشا اللي انا حطيتهم ده، هحطي دقيق الرز. هجيب بقى الصلصه اللي انا كنت حطيتها عليها كده من فوق، هبدا ان انا اسقيها بيها. المفروض تبقى سخنه، بس هي بارده مش مشكله، ان شاء الله تسخن. مش نحط مش نحط فوق الكفته نفسها كده، هنسيبها بقى ايه تستوي مع نفسها. ان شاء الله تطلع حلوه، واوريكم نتيجه. ما تحركوهاش خالص غير بعد ما تستوي. طلعت، وبعد ما طلعت معايا حمرتها وبقت بالشكل ده. عملت شويه دقيق ونشا وميه، لو عندك بيضه بتحطي، ما عندكيش زي حالتي كده خلاص بتعمليهم فيها بس كده، وتحطيها في الزيت على طول. بجد خطيره، والولاد هياكلوها احسن ما ترمي شويه الرز الباقيين من المحشي. عملت كميه كبيره اهي، هتعجبهم جدا، جربوها هتعجبكم جدا. ما هو ما نرميش حاجه ونعمل اعاده تدوير. عايزه تقرصي عليها في التحمير تمام، عايزه تسيبيها زي كده عادي مفيش مشكله. اتمنى تجربوها تعجبكم ان شاء الله. بجد فعلا الولاد حبوها جدا. ما عملتها كده مع شويه طحينه وشويه سلطه، بجد كانت خطيره. مش هنرمي اي رز محشي هيتبقى من هنا تاني، بس المهم صفيه كويس من الصلصه. اتمنى تجربوها. السلام عليكم ورحمه الله.